سيس كيتعطب وما غاديش يكمل اللعب، ووليد الركراكي يستدعي بالعامري. شنو ظهر لكم الخوت؟ عوض عيجيب بوفتيني اللي هو جاهز، جايب ليا بالعامري. ما فهمتش انا، والله ما فهمت. انا راه ضغط وتزعزعت. اش غنقول لك، عا منتخب ديال السكيتيوي عندو دفاع فرقع، خليه بزاف اللاعبين اللي جاهزين وجايب ليا بالعامري. وعنزيدكم واحد الحاجة، حنايا راه باقي ما تختبرناش دفاعيا. المنتخبات اللي لعبنا معاها من قبل ما اختبروناش دفاعيا. راه عتلعب مع شي منتخب كيهاجم، راه تما عتعرف العيب عندك فين كاينه. وماشي حتى نوصلوا ربع النهائي ولا نصف النهائي عاد نتختبروا، خاصنا نتختبروا من دابا. الا جينا حتى لتمايا وتختبرنا وتمركع عليك البيت، كيفاش غادي ترجع في النتيجة؟ كيفاش غادي ترجع؟ هذه هي المشكلة. الانسان خصو يكون مفكر. وانا الحاجة الوحيدة اللي ما كنفهمش، واش القجع ما كيشوفش؟ واش القجع ما كيفهمش في كره القدم؟ طبعا غيكون كيفهم وكيفهم اكثر منا. لذلك انا نسكت.